يعطيكم العافيه شباب. الله يعافيك. تفضل تفضل. ساعتين تأخير يا أستاذ. أنا آسف أخ عمر بس. إيش يا أستاذ خالد؟ تعرف يعني بس عشان سيارة جديدة لأنه مش متعود عليها. بتكون شو صايدر بالكم عليها والله. جديدة وكالة. ولا يهمك يا سيدي. السيارة في عيوننا إن شاء الله. الله يخليك. تسلم عيونك. تفضلوا يا شباب. نبلش تصوير. تفضل مدام. يلا 5 4 3 يلا أكشن. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. وتمشكلنا عالشباك بس رجعنا تصالحنا، هالمرة بتقعد معنا والمرة الجاية إلنا، ماما رضيت علينا والبابا ما عصب منا، مشينا ونحنا فرحانين ومبسوطين وأنشدنا هي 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 هي. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا هي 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 هي. دخل راسك يا وليد حتى ما توقع برا، عيب عليك يا مالك ترمي هالورقة برا، ضبيها جوات الكيس وما تعيديها ولا مرة. حاضر يا بابا أسفين بس سامحنا هالمرة هي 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 هي. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، يابا مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. يا بابا ضلت هدي السرعة صارت 100، احنا مش مستعجلين مشينا شوي شوي، بدنا نوصل لمكان العصافير والمية، بدنا نروح المستشفى وإسعاف وإطفائية هي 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 هي. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا هي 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 هي. هي الإشارة صفرا هلأ رح بتصير حمرا، يا بابا لا تقطعها هدي ووقف هالمرة، الشرطي ما بيخالفنا وما بتأذينا بالمرة، شوف كيف وصلنا مبسوطين محلى المية والخضرة هي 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 مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا.
انا قلت لك يعطيكم العافيه شباب. الله يعافيك. تفضل تفضل استاذ خالد تفضل. ساعتين تاخير يا استاذ. انا اسف اخ عمر بس ايش يا استاذ خالد؟ تعرف يعني بس عشان سياره جديده لانه مش متعود عليها. بتكون شو صاير بالكم عليها والله. وكاله ولا يهمك يا سيدي. السياره في عيوننا ان شاء الله. الله يخليك سمع عيونك. تفضلوا تفضل يا شباب. نبلش تصوير. تفضل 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 مدام. يلا 5 4 3 يلا اكشن. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. وتمشكلنا عالشباك بس رجعنا تصالحنا، هالمرة بتقعد مالك والمرة الجاية إلنا، ماما رضيت علينا والبابا معصب منا، مشينا ونحنا فرحانين ومبسوطين وأنشدنا هي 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 هي. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا هي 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 هي. دخل راسك يا وليد حتى ما توقع برا، عيب عليك يا مالك ترميها الورقة برا، ضبيها جوات الكيس وما تعيديها ولا مرة. حاضر يا بابا اسفين بس سامحنا هالمرة هي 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 هي. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، يابا مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. يا بابا ضلت هدي السرعة صارت 100، احنا مش مستعجلين مشينا شوي شوي، بدنا نوصل لمكان العصافير والمية، بدنا نروح المستشفى وإسعاف وإطفائية هي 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 هي. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. هي الإشارة صفرا هلأ رح بتصير حمرا، يا بابا لا تقطعها هدي ووقف هالمرة، الشرطي ما بيخالفنا وما بتأذينا بالمرة، شوف كيف وصلنا مبسوطين محلى المية والخضرة هي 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 مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا. مرة
يعطيكم العافيه شباب. الله يعافيك. تفضل استاذ خالد، تفضل. ساعتين تاخير يا استاذ. انا اسف اخ عمر، بس ايش يا استاذ خالد؟ بتعرف يعني، بس عشان سياره جديده لانه مش متعود عليها. بتكون شو صاير بالكم عليها والله. جديد وكاله. ولا يهمك يا سيدي، السياره في عيوننا ان شاء الله. الله يخليك، يسلم عيونك. تفضلوا تفضل يا شباب. نبلش تصوير. تفضل تفضل بدام. يلا 5 4 3 يلا اكشن. مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة لينا، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كتير وغنينا.